الحباب ما قدرنا ننساهم، الفراق وطال الغياب الشوق غلبنا، جمعنا يا ربي بالحباب ما قدرنا ننساهم، الفراق وطال الغياب الشوق غلبنا، صبرنا ورضينا بالمكتب ديما نترجاهم، يرجع ويزول السحاب تزول الغبنة، صبرنا ورضينا بالمكتب ديما نترجاهم، يرجعوا ويزول السحاب وتزول الغبنة، جمعنا يا ربي بالأحباب ما قدرنا ننساهم، طال الفراق وطال الغياب الشوق غلبنا، صبرنا ورضينا بالمكتب ديما نترجاهم، يرجعوا ويزول السحاب وتزول الغبنة. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. جمعنا يا ربي بالأحباب ما قدرنا ننساهم، طال الفراق وطال الغياب والشوق غلبنا. اخوكم مزنوق وكلنا هنزنق الزنقه المنيله بنيله دي. ايوا اليوم يا الحباب ديالي، اليوم اكبر مقلة تعطات البقه والبق. دار لينا بوكريشة فيديو رسالة لعيالاتي بجوج باش توقف هاد المهزله. كيفاش عيالاتك بجوج؟ ياك سعاد دارت لك القضية ديال زينة المحارم، ها ولا نسيتيها يا بوكريشه؟ راه البقه كتبكي بالدموع والبقه كيبكي بالدموع باش طلق سعاد، انت ما بغيتيش تطلقها. المهم الحباب ديالنا، تحية لجميع المغاربة اينما حلوا وارتحلوا داخل المملكة المغربية الشريفة او خارجها. الحباب ديالنا ما تنساوناش باللايكات ديالكم، ال partage ديالكم، خليو لينا في خانة التعليق تعليق تينم على الأخلاق ديالكم والرأي ديالكم في هذا رسالة تحت الماء. رسالة لعيالاتي بجوج، أي عيالاتو بجوج ومازال كيعتبرهم عيالاتو بجوج، لكن اللي سالت معايا أنا، اللي سالت معايا هي الغنية. الغنية بوكريشة مشى لواحد المكان هادي، اطلب يا سيدي البيتزا، ما كاين غير الماء والخضره، اي وجلاس جلس كيرجع الذكريات الحباب ديالي، الذكريات الماضية مع سوسو، مع سوسو يا الحباب ديالنا، وطلق لينا هاد الغنية. يا على بوكريشه، الغنية كتقول جمعنا يا ربي بالحباب ما قدرنا ننساهم. شكون اللي ما قدرتيش تنسى يا بوكريشه؟ شكون؟ سعاد. زعما الغنية الصراحة بوكريشه موالمه مع العنوان sur mesure، يعني كتوجه message لسوسو لسعاد. هاي ومقله، واش مقلة؟ قال لكم الحباب ديالي بوكريشه طال الغياب، طال الغياب وطال الشوق ايها الحبابي، وكيطلب ان ربي يجمعهم. ها الغنية اللي كتقول ايه اللي قلب عليها بوكريشه، مشى لبوحدو وجلس واحد الجلسة بوحدو، وجلس كيتذكر وجلس كيقلب على الغنية اللي غادي تكون منطابقه على المشاعر ديالو، اللي غادي تقيس له الوتر الحساس، واللي غادي تقيس الوتر الحساس ديال سعاد. احبابي كل شيء على الغنية، كل شيء على الغنية. سعاد اختي الغنية كتقول لك صبرنا ورضينا بالمكتاب ديما نترجاهم. زعما صبر على داك المكتاب ولا داك الباطل اللي نزلتي عليه، صبار لالا صبر وما بغاش يطلقك، وعيات السريعة ما تقول له طلق، والمنصه باش كنا معاهم كنقولوا له طلق، والبق لحد الساعة ولحد الساعة الله يفات كيقولوا له طلق، ما بغاش يطلق اودي، ما بغاش يطلق. خرج بهذا الفيديو هذا. كيقول عيالاتي بجوج، عيالاتي بجوج، وكيعطيهم قال لك واحد الوصفة سحريه باش قال لك يتحابوا في اليوتيوب وبلا ما يبقاو يتعاطاو في اليوتيوب. زعما بوكريشه شنو زعما يتحابوا؟ زعما سعاد تقول لها السريعة راني كنحماق عليك وكنتسطى عليك، يا اللي كنتي قانيه على راجلي ومتبعانا وجيتي شتتي لينا الاسرة، ولا غادي تخرج لها السريعة زعما تقول لها سعاد راكي شوكه في الحلق ديالي، عييت ما نرغب بوكريشه باش يطلقك ولكن هو كيبغيك وهو ما يقدرش يتخلى عليك. كيفاش؟ شنو هاد الوصفة السحريه؟ شنو هاد الوصفة السحريه يا ودي يا بوكريشه؟ وليتي غير كتخربق. انت قول مغرم صبابه، مغرم صبابه بسعاد، هادي اكبر مقلة عطيتيها للبق والبقه المدلوله، مدلوله. واخا تكون باغي دير فيديو ما ترضاش على راسها انك تخرج ودير هاد الغنية وهاد العنوان هذا، ولكن حنا قلنا لكم بان السريعة مدلوله، مدلوله الحباب ديالنا، مازال لاصقه بوكريشه. ماشي انك تحبوا، لا لا، non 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 non، هي مدلوله ديال الادسنس، هي شوهات راسها بسبب الادسنس. هي كانت قانيه على هاد العائلة مع سبق الاصرار والترصد، ولكن واخا تكون انه تزوج بها ووالد معاها بنت ما كيديرلاش الاعتبار، ما كيدير ليهاش الاعتبار. مازال الحب الاول والاخير كيبان لي هو سعاد. وها حجر العافية يا البق، وها حجر العافية يا البق، قول له يطلق، قول له يطلق. من الاخر نكملوا الحباب ديالنا، خلينا نشوفوا الغنية شنو فيها. الغنية كتقول كيتمنى بوكريشه ان هاد الغمامة تزول وهاد السحاب يزول، وما كرهش الحباب ديالو هو يرجع لسعاد، ما كره شي. المهم الحباب ديالنا اش غادي نقول لكم دابا، بوكريشه خارج كيعبر على الاحاسيس ديالو والمشاعر ديالو بهاد الاغنية السعاد، ما بغاش يطلقها. اذا واش هاد بوكريشه غادي يستمر في معصية الله سبحانه وتعالى؟ امساك بمعروف او تسريح باحسان. دابا راه ما مطلقهاش وقال لك وعلى وجه الوليدات، شوية غيجيب لكم واحد الفقي يقول لهم اسكت انت، شوية غيجيب لكم واحد الفقي غادي يقول لكم اودي هادشي اللي كندير راه ما كيرضيش الله سبحانه وتعالى، وانا واحد السيد مسلم ما نخليش انا هاد المراة مي الوليدات معلقه وما نعطيهاش الحقوق ديالها. هو ما يطلقش ابدا. واش يطلق؟ راه قال لكم هو ما يطلقش على مسبة الاولاد. واش بوكريشه غادي يبقى عايش هكا؟ مسخوط الله، ما كيطبقش الشريعة الاسلامية، ما يقدرش. تكون سبب جهنم ديالو هي سعاد، هي سعاد. تلك حدود الله فلا تقربوها. الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز كيقول امساك بمعروف او تسريح باحسان. شوية وغيقول لك هضرت مع الفقيه والقران والشريعة، وانا دابا ما نبغيش تكون سعاد السبب ديال جهنم ديالي، انا غنعطيها القوانين ديالها الشرعية، القوانين ديالها الشرعية. بوكريشه راه ما كيهمو لا امو، راه كانت دعات امو ومشى رجعها، كيدوب في دباديبها. هذه هي الحقيقة، هذه هي الحقيقة. ما كتهمو لا اختو، ما كيهمو حتى واحد. كنقول لكم السريعة مدلوله ديال بوكريشه، وبوكريشه مدلول ديال سعاد، مدلول ديال سعاد. هذه هي الحقيقة. غير دابا نايض الراي العام ولا ما تردهاش، ودارت لك القضية ديال زانية المحارم اللي ما كايناش الحباب ديالنا. ياك انت كتقولوا بغات تدخلك 30 عام وطلقها. القوامة للرجل، انت اللي رمي عليها يمين الطلاق. لكن ما قادرش بوكريشه. بوكريشه اليوم خرج في العنوان كيعبر على الاحاسيس ديالو. الغنية اللي قاست ليه الوتر الحساسة وحطها لكم، وال message وصل لسعاد، والبق خدا اكبر مقلة، والبقه المدلوله ما عندك كيما تقولي. هذه هي الحقيقة المرة اللي كتعيشيها، ورفعنا معاك التحدي وما قدرتيش، ما قدرتيش انك تقول له انا نخلص النفقة ونخلص المصاريف ديال سعاد، غير طلقها، لان رافض الطلاق مع سعاد. حقه الاولاد ما خصهمش يعني يعيشوا بان الام والاب ديالهم مطلقين. ايوا كاع الناس مطلقه، ماشي كاع الناس وانما نسبه كبيرة في العالم. على مال دوك الولاد ما كيكبروش، ما كيعيشوش، كيعيشوا تيوصلوا المراتب العليا عادي، كاين الطلاق. الله سبحانه وتعالى حللوا ابغض الحلال وانما حلال، حلال. غير انت كتعلق زعما قال لك عذر اقبح من ذنب، ولا باش كيقولوا لا، عذر اقبح من زلة. من الاخر انت ما باغيش تطلقها، انت مازال كتبغيها، انت مازال وغتسامحها وما كرهتيش تمشي لعندها. اييه هذه هي الحقيقة المرة اللي خص البق يعرفها والبقه تعرفها. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ الحب الاول، الحب ديال الشباب، الحب ديال العشرينات اللي ما كيتنساش. اما انت راه عارف الحقيقة ديالك، انت عارف الحقيقة ديالك، فهمتي؟ جدتي هرستي واحد العائله، حتى العلاقة اللي كانت طيبة مع بنته هي تهرسات بالسبب ديالك. هادشي كله عارفه، كله عارفه. يلا كله يطلقها، ياك هي ما تسوى ما تصلاح، ودارت لك القضية ديال زنا المحارم وهبطاتكم في المحاكم وطلعاتكم. ايوا الا كانت عندك النفس وكانت عندك الرجوله، ايوا طلق لالاك سعاد، ما قادرش. وانتي لا كنتي مرا ومرموره وكتقولي انا ثلاثة في واحد، انا ثلاثة فيا في واحد، وقول له يطلقها وحده من هذوك الثلاثه. قالت لكم هي فيها الشامبان وملين وماسك، يلا هي قالت لك ثلاثة في الفراشيه، ثلاثة وغا وحده من هذوك. قول له يلا يلا تجمعوا بك ثلاثة وقول له يطلق سعاد. هي غير سعاد بوحدها ياك ما قادرش يتخلى عليها والو. غير دابا حبابي، دابا راه كيبرد، ولكن ملي تبرد هاد القضية هادي غيمشي يقول لكم الفقي قال لي والدين كيقول، وهاد المراة كندي ذنوبها وخصني انني نعطيها الحقوق ديالها الشرعية من الاخر، ويرجع المياه لمجاريها وغادي يلصقها في الاولاد. وهو اللي كيموت على الدباديب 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 ديال سعاد من الاخر. هذه هي الحقيقة اللي خصكم ترضوا بها بكل روح رياضيه، بكل روح رياضية من الاخر. ضحكني والله العلي العظيم ملي سمعت الغنية. كتعرفوا بوحدو جالس في ديك ال restaurant وطلب لي يا سيدي بيتزا وجلس كيصور، اييه والغنيه تلقاها هي الاولى. هادشي اللي كاين الحباب ديالنا، كنقولوا البق اودي راكي مدلوله، اودي راكي كتخدمي على ولادو، راكي السخيخيره والخديديمه ديال ولاد سعاد، وكتبقى سعاد هي اللي دير اللي دارت وتصرفق كما بغات تصرفقو، ومازال سعاد ما نطلقهاش، ومازال غادي يرجع ليها بوكريشه وعقلو عقلو. إيه ما يمكنش يستمر هكا. غيقول لكم الشرع والدين والله سبحانه وتعالى ما خصنيش نخليها. اما غتقولوا له لا طلقها، ما غيطلقهاش، غنساو غير نساو. ممكن تشوفوا الرجوع، ممكن انهم يتجمعوا، يتجمع العائله، هذا محتمل، وانا كنقولها لكم. غتشوفوا دابا راه كاين تحضيرات للصلح، فيديو غادي تخرجوا يسرا ان شاء الله الصلح مع امها. واحد النهار غادي تعرض على امها وعلى باها في الدار، تحاول غادي تقرب امها لباها، وهو راه واجد، هو طايب مسكين، باغي سعاد، كيموت على سعاد، هو واجد. هذا النهار اللي تعرض عليهم يسرا وتبغي تجمع امها مع باها، تلقاه طايب واجد واجد. ها هو دابا مع السريع، ها هو خارج. هذا الفيديو، هذا فيديو راه نوض البق كامل كيجدب وتيقولوا له خرجي ب live قولي لنا شنو تقول لكم المدلوله. المدلوله راه بكات بالبكاء، يطلقها وما طلقهاش. يا ودي الله يهديكم، راه المقطع راه هكا يدور، كتقول له طلقها والله لا طلقها. ها هو حيدنا دابا المسالة ديال الطلاق، قبلاتها صافي، قال لك غادي يخليها امي الاولاد، صافي قبلاتها وسرطاتها، ما كاينش الطلاق، اقتنعات صافي، ماشي اقتنعت بالسيف عليها ولا لا يطره ليها انها تقبل انه ما يطلقهاش. يضحك عليكم يقول لكم حقه والواد راه غادي ندير بها شكاية وغير بلاتي وغنتسناو، عمرو ما غيشكي ماين ولادو، عمرو ما يأديها لانه كيبغيها. كيحمق عليها وكيتسطى على ولادو وكيتسطى عليها. هذاك الشيء كنقول ما كيضحك عليكم. بوكريشة عمرو ما غيطلق سعاد ولا يأديها ولا غيصيفطها للحبس، غير كيبرد السريعة وكيبرد مساكن البق. اما الحقيقة هي هذه، الحقيقة هي الغنية، هي رضينا. قال لك بالمكتاب رضيت، غير رضي عليا يا سعاد، غير صبري وعندك تمشي تطلقيني، عندك تمشي تهوري بحال المرة الاولى وتمشي تطلقيني. انا مزاوق عيالاتي بجوج، كيعترف بان عيالاته بجوج وزادها لنا بالغنيه. ما هذا يا هذا. ايوا يا سعاد، ايوا يا سعاد، يا سعاد. ايوا حباب ديالنا حنايا، حنا كنشوفوا بعينينا، حنا ما كنقولوا له خرج هاد الخرجات. من الاخر السيد عبر على الحب ديالو لسعاد بكل تلقائية، وعطى اكبر مقلة للبقه، والبق يعني دلهم وحطهم في الحضيض. حنا غير كنعقبوا على الخرجات ديالهم والحقيقة المرة اللي كتعيشها مساعدينو. هذه راه حنا قلناها وعاودناها وعاودناها وعاودناها. اللي بغى يتقبل يتقبل، واللي ما بغاش هو حر. حباب ديالنا عاونونا باللايكات ديالكم، بال partage ديالكم، خليو لينا الراي ديالكم في هاد الخرجه ديال بوكريشه. يلا الحباب ديالي، استودعكم في رعاية الله.